السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة نوال تي في شانيل. نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. الوصفة اللي غنقترح عليكم اليوم هي لي غوفر دو لياج. سبق في الحلقة ديال لي غوفر وعدتكم باش نحضر معكم لي غوفر دو لياج اللي كيجيو مختلفين لا في المكونات ديالهم ولا في طريقه التحضير على لي غوفر. سبق وحضرتهم معكم. لي غوفر الاولين العجينه ديالهم سائله، هادو العجينه ديالهم صلبه، كيجيو حتى هما مقرمشين وخوستيون موالو من الداخل. بقاو معايا تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير. بسم الله. غنحتاجو عندي هنا 35 غرام ديال السكر حبيبات او السكر سنيده، عندي هنا الفاني للتنسيم، 7 غرام ديال خميره الحلوي خميره الخبز او الخميره حبيبات، عندي تقريبا 2 غرام ديال الملح. غنعطيكم المقادير كلهم بالغرام. 25 غرام ديال الزبده، 250 غرام ديال الطحين او الدقيق الابيض، عندي هنا بيضه كامله بحراره المطبخ مع الحليب دفيته شويه. ندوزو للطريقه اللي سهله. غنخلطوا كل شيء. نخلط هاد الشيء اللي عندي في العجانه. غنضيف الزبده والطحين وغنديهم العجانه باش يتعجنوا. خصكم تعجنوهم ويكونوش جاريين، يكونوا عجينه قابطه راسها وتكون في نفس الوقت لينه. خاصها تدلك باش نحصلوا على عجين ناعم. من بعد ما تعجنت العجينه، شفتوا معايا القوام ديالها كيفاش كيكون، كتكون لينه وناعمه، كتلصق شويه باليد. غادي نجمعها، غنغطي عليها ترتاح تخمر حتى يضاعف الحجم ديالها، ونرجع معكم تقريبا من 15 حتى 20 دقيقه. الا كان الجو بارد ممكن تشعلوا الفران وتطفيوه، تحطوها يا اما فوق منه حتى تطفيوه، ما يكونش سخون بزاف، شويه وتدخلوا العجينه تخمر شويه الا كنتو زربانين عليها، او تحطوه، المهم تحطوها في مكان دافئ. من بعد ما خمرت العجينه وضاعف الحجم ديالها كيف ما كتشوفوا، دهنت يدي بشويه ديال الزيت وغادا نفرغ منها الفقاعات. عندي سطح العمل مدهون حتى هو بالزيت. من بعد ما فرغت العجينه من الهواء نقسمها الكرات، يكون الوزن ديالهم تقريبا 40 غرام. هاد الكميه اللي درت كتعطيني 14 حتى 15 حبه. كنت ضفت 20 غرام على ديك 250 غرام ديال الطحين، حيت البيضه كانت شويه كبيره. دائما كنقول لكم الطحين كيكون على حساب الدقيق واش كيشرب وعلى حساب الحجم تاع البيض. غنديرهم كويرات على هذا الشكل. غنخليهم يخمروا، غنغطيهم يعاود يخمروا المره الثانيه تقريبا 20 حتى 25 دقيقه على حساب الجو. من بعد ما سخن عندي غوفريي غندهنو بشويه ديال الزيت وخمروا لي هاد الكويرات. كنبسطهم شويه باليد وكنحطهم. فاش كنسدو عليهم الاله هما كيزيدوا يتقرصوا، هي كتقرصهم. مده الطهي ديالهم كتاخذ ما بين 5 حتى 6 دقائق، ما تحلوش عليهم نهائيا، تدوز 5 دقائق او 6 دقائق على حساب الاله لي غوفر اللي عندكم. من بعد ما مرات 5 دقائق، شفتوا هادو هما لي غوفر ديالي كي كيجيو، سمعوا كي كيجيو كروستيون.
نحطوهم في مقرمشين، نحطهم فوق شي منديل باش ما يعرقوش ويفقدوا لنا ديك القرمشه ديالهم. ناخد جوج الكويرات اخرين نضغط عليهم غير شويه ونسد عليهم الاله ونعطيهم 5 دقائق اخرى. هادو لي غوفر ثانيين شفتوا معايا كي يجيو، ما خصناش نحلو عليهم نهائيا باش نحصلوا على هاد النتيجه، يجيونا محمرين ومقرمشين. ندير جوج اخرين نقرصهم غير شويه ونسد عليهم الاله وغنستمر بحال هكا تنسالي الكميه اللي عندي. بالنسبه لهاد الجوج الاخيرين اللي بقاو شوفوا معايا غندير هاد الطريقه. الا كان عندكم السكر الاسمر تمروا هاد الكره مزيان. السكر الاسمر انا ما عنديش داكشي علاش ما درتهاش، بحق كندير شي مرات السكر كنخلطو مع السني مع القرفه، سكر حبيبات باش يعطيني داك اللون ديال السكر الاسمر او الاشقر. نمرر هاد الكويره مزيان فيه ونحطها على هاد الشكل. هادو كيجيو بغيون، كيجيو في المنظر ديالهم مذاق مختلفين على هادو اللي ما مرناهمش في السكر. شفتوا معايا هادو اللي درنا ليهم السكر كيفاش كيجيو بغيون وكيجيو مقرمشين اكثر من الاخرين. غنوضعهم في منديل باش ما يعرقوش ويفقدوا القرمشه ديالهم. شفتوا معايا كي دايرين. وهادو هما لي غوفر ديالي من بعد ما ساليتهم قدمتهم على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا مرفوقين بفواكه. درتهم طبقات 4 لي غوفر، صبيت عليهم صلصه الشوكولاته اللي حضرتها ب 150 غرام ديال الشوكولات مع 3 المعالق ديال الحليب منسم بالفاني. كتجي على هذا الشكل كي شفتوا معايا. كيجيو مقرمشين لذاذين. ننصحكم تجربوهم وان شاء الله الا جربتوهم غيوليو معتمدين عندكم. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوه مع العائله والاصدقاء، وما تنساوناش بالدعاء ولي كومونتير والتعاليق. وبالنسبه اللي كيزور القناه لاول مره شكرا الى انخرطتي معنا وفعلتي الجرس باش توصل بكل جديد. والى فيديو مقبل ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.